سلام الشباب، غادي نحسبوا هاد الانتيغرال دوبل على هاد الدومين هذا دي. الانتيغرال ديال y على x دي x دي y. الدومين ديالنا هو اون بارتي دو R2 هما لي دو كونديسيون. عندي y entre x et 2x و y carré entre x et 2x. باش نحسبوا هاد الانتيغرال هادي خصني ندير شونجمون دو فاريابل، ضروري خصني ندير شونجمون دو فاريابل. كيفاش نلقى هاد الشونجمون دو فاريابل؟ انا غنشرح لكم كيفاش نديرو ليه. عندي هنايا دو كونديسيون y ما بين x و 2x et y carré entre x et 2x. دابا الشونجمون دو فاريابل حنا كنديروه باش نبورنيو. دابا هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نقسم على x، بيان سور راه x ديفيرون زيرو. خاصني نبورنيو هاد لي فاريابل، هاد الشونجمون دو فاريابل اللي غادي نختار خاصني نبورنيو. وهنايا نوضع y كاري على x ما بين 1 و 2. دونك هنايا غادي نوضع u ايكال y sur x و v ايكال y كاري sur x. دابا خصني نلقى x ايكال و y ايكال اون فونكسيون ديال u و v. خاصني نلقى x en fonction de uv ou y en fonction de uv. غادي نخدم شويه على هادي. دابا y كاري غادي نكتبها هي v فوا x. باردون هنايا هاد الاولى y غادي تعطينا هي u فوا x و y غادي نعوضها هنايا هي u كاري x كاري على x اللي هي u كاري فوا x. صبر بشويه الدراري، اي راه باينه هنايا. شنو غادي ندير؟ غادي نقسم u على v ولا هادي وغادي تعطيني نيشان الريزولتا. غادي ندير u على v، u على v هي y على x على y كاري على x. هادي تمشي مع هادي غتعطيني 1 sur y. دونك y هي v على u و x هي y على u هي v على u au carré. دونك changement de variable donc la fonction phi de uv هي v على u au carré v على u. المهم الا لاحظتوا الدراري هنايا شنو لقيت x ايكال v على u au carré و y ايكال v sur u وهذه هي الفونكسيون. دابا هاد لا فونكسيون هادي في uv مديفينيا u v ما بين 1 2 كروا 1 2. هادي كتكتب على هاد الشكل v على u كاري v على u. دابا هادي خصني ندير ليها ديتيرمينون ديال نحسب الجاكوبيان ديالها وندير لها الديتيرمينون ديالها باش نانتيغري. هاد الفونكسيون هادي شويه ماشي ثقيله في الحساب. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد شونجمون فاريابل واحد اخر اللي يعطيني الحساب اللي يكون ساهل مزيان. شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ناخذ هاد y كاري هادي y كاري سور x ما بين 1 و 2 ياك. وهادي شنو غندير هنايا؟ غناخذ x على y هادي غتعطيني 1 sur 2 x على y وهنايا 1. ناخذ باغ اكزومبل u هي x على y و v هي y كاري سور x. دابا مازال عاد كنقلب على الشونجمون دو فاريابل. كون درت هاد الشونجمون دو فاريابل ولكن شفتو ما مسلكنيش فيه الحساب بزاف. دابا غادي نتيستي هاد الشونجمون دو فاريابل جديد. خاصني نلقى x و y شنو كيساوي بحال تنبين بان هاد الشونجمون راه بيجيكتيف. هنايا x ايكال u فوا y و y ايكال v فوا x هي v فوا u y ديفيرون زيرو. غادي تعطينا y هي u فوا v مزيانه هادي. و هاد y غادي نعوضها هنايا هي تعطيني u كاري v.
دابا شوفوا معايا هاد الشونجمون دو فاريابل جديد. اسوسي يو كاري في و يو في. هانتوما خدموا بهاد الشونجمون دو فاريابل وبهاد الشونجمون دو فاريابل غادي تلقاو الميم ريزولتا، غير هذا ما عرفتش انا ديتيرمينون الجاكوبيان ديالو تقدروا تلقاوه زيرو، مي هذا مزيان وهادي زوينه في الحساب. ملي تيكون عندك البرودوي ساهل باش تحسب الماتريس جاكوبيان وسهله في الحساب. المهم انا نخدم بهاد الشونجمون دو فاريابل. هنايا عندي اكس على ايكغيك راه هي يو، دونك يو تيكون ما بين 1 sur 2 و 1، وهادي في ما بين 1 و 2. 1 sur 2 1 fois 1 2. دونك هذا هو الدومين الجديد ديالي على شنو انتيغري تي بي. هنايا هاد في هادي راها بيجيكتيف راها باينه. هانتوما وضعنا يو في ولقينا اكس ايكال و ايكغيك ايكال راه بيجيكتيف. عندنا دي ديال اف دو اكس ايكغيك دي اكس دي ايكغيك. الفورمول من كنديرو شونجمون دو فاريابل كتولي في ديال يو في، وخصنا نضربو في الديتيرمينون ديال الجاكوبيان ديال في و تنضربو في دي يو دي في. انا نحيد هاد نضربو باش ما وهنايا تنانتيغري على هاد الدومين الجديد هذا دي بريم. إيكغيك غادي نعوضها شنو لقيت هي يو في، إكس هي يو كاري في. ديتيرمينون د الجاكوبيان دونك خصني نحسب الجاكوبيان. غادي نشد هادي نديريفي بارابور يو هي دو يو في، نديريفي بارابور في هي يو كاري، هادي نديريفي بارابور يو غتعطيني في، هادي نديريفي بارابور في هادي تعطيني يو هي دو يو او كاري في موان يو او كاري في اللي هي يو او كاري في ديفيرون زيرو. و لقيتيها نيجاتيف كتاخد هنايا الفالور ابسولو. يو كاري في راها ديفيرون زيرو لان يو عندي سوبيريور ل 1 دومي و في سوبيريور ل 1، دونك هي تعطيني يو كاري في دي يو دي في. هادي نسامبليفي بيها، عندي في كتفاري من 1 ل 2، الاخرى ما بين 1 sur 2 و 1. 1 sur 2 1 هادي هي يو ياك هي يو دي يو دي في. 1 sur 2 هادي او كاري يو كاري sur 2 ما بين 1 و 1 دومي دي في. من الانتيغرال من 1 ل 2 هادي واش خلاص عطيني ا موان 1 sur 4 sur 2 هي 3 sur 8. تروا sur 8 ياك. عندي شي حاجة ناقصة هنايا، هادي مشات مع هادي يو في يو دي يو. وي هنايا خص واحد في هاكاك. دابا مزيان. هاد 3 sur 8 هادي تخرج 3 sur 8 وهادي تبقى ليا في دي في من 1 ل 2. الانتيغرال ديال هادي هي في او كاري sur 2 من 2 ل 1. غادي نحسبها هي 2 او كاري
كاري هي 4 موان 1 سور 2 هي 3 سور 2 و 3 سور 2 فوا 3 سور 8 هي 9 سور 16. ديما عقلوا على هاد الفورمول هادي الدراري ملي كديرو شونجمون دو فاريابل. هاد الفورمول هادي راه مهمه، راه حتى ملي كديرو داك شونجمون دو فاريابل ديال لي كوردوني بولير اكس ايكال ار كوس تيتا و ايكغيك ايكال ار سينوس تيتا، راه الديتيرمينون جاكوبيان هو هذا، تيعطيك ار في هاد الحاله هادي وهنايا كتكتب دي ار دي تيتا. وحنايا هاد الشونجمون دو فاريابل ديال لي كوردوني بولير كنخدمو عليه بزاف، داكشي علاش كنحطوها نيشان، كنديرو ار دي تيتا. نتمنى تكونوا فهمتوا الفيديو مزيان وركزوا مزيان مع هاد الفورمول هادي والله يعاونكم.